يوم الجمعة 28 يناير، يوم جمعة الغضب. أحمد أبو شادي شاب مصري متحمس جدا إنه ينزل يشارك في المظاهرات عشان نفسه يغير. صحيت الساعة 9 الصبح وصحيت محمد ابن خالتي عشان نجهز ونروح نصلي الجمعة في مسجد مصطفى محمود. كانت دي تاني مرة في حياتي ألبس فيها 4 طبقات هدوم. أول مرة كنت عشان رايح أتزحلق على التلج، بس تاني مرة كانت عشان لما اتضرب في المظاهرة أستحمل وأعرف أكمل. الساعة 11 كنت عند مسجد مصطفى محمود. لفينا حوالين المسجد عشان نعرف الأمن المركزي واقف فين، عشان أول ما الضرب يبتدي نعرف هنجري في أنهي اتجاه. بعد الصلاة بدأنا نتحرك وبدأ حماسنا يزيد. قابلت ناس كتير قوي أعرفها، بس كنا بنبتسم لبعض من بعيد. ما كانش في وقت نرغي فيه في وسط المظاهرة. كنت بتقدم للصفوف الأولى من كتر الحماس اللي كنت فيه، لغاية ما وصلنا لميدان الجلاء. في اللحظة دي كنت في أول صف. كانت دي أول مواجهة ما بيننا وبين عساكر الأمن المركزي. كله ساعتها كان واقف ساكت، وبعدين بدأنا نهتف وبدأت السما تمطر قنابل مسيلة للدموع. نزلت واحدة منهم جنبي وانفصلت عن كل حاجة بتحصل حواليا. جت ناس أخدتني وغسلت وشي بيبسي، وبدأت أفوق. فقت على منظر بنات صغيرة وشباب وستات كبار واقعين على الأرض، وتانيين غيرهم بيجروا من الغاز. وده زود دافع تاني عند الناس خلاها تقدم أكتر، دافع انتقام شخصي من مبارك ونظامه. كوبري قصر النيل الساعة 2 الظهر. حماس الناس كان بيزيد مع كل خطوة بتقربنا لميدان التحرير. وعلى الكوبري حصل أكتر مشهد أثر فيا طول اليوم. شفت راجل عجوز فوق ال80 سنة واخد رصاصة في رقبته بينزف، مش قادر ياخد نفسه، والناس شايلاه. راجل مات بعدها بدقايق. وعلى الساعة 3 بدأنا نقف عشان نصلي العصر. احنا بنجهز عشان نصلي وعربيات المية بتتحرك في اتجاهنا. رشوا علينا مية واحنا بنصلي، وبعدها بدأت المجزرة. أول ما خلصنا صلاة عربيات الأمن المركزي دخلت فينا واحنا مزنوقين على الكوبري، ما كانش في أي مكان تجري فيه، لازم كنت ناوي تنط في النيل. وبعدها بدأوا يضربوا رصاص مطاطي. ساعتها أخدت رصاصتين، بس الحمد لله أنا جت سليمة معايا. بس ناس تانية كتير جنبي ماتت. اتفرقنا ورجعنا لورا وبدأنا نشيل المصابين نوديهم أقرب مستشفى عند النادي الأهلي. واللي صادف إنها في اليوم ده تكون مقفولة وما فيهاش ولا دكتور. أنا فاكر كنت شايل واحد مصاب في رجله وبجري بيه على المستشفى، وأول ما وصلته وبص في إيدي لقيتها كلها دم. غضبي زاد أكتر. على الساعة 6 بدأت الجولة التانية من معركة دخول ميدان التحرير، بعد ما انضم لنا مظاهرة تانية جاية من الجيزة وفيصل. وبعد معارك استمرت أكتر من ساعة على الكوبري دخلنا الميدان، وبدأت حرب شوارع بين الشرطة والناس عند الجامعة الأمريكية وعمر مكرم. وفي وسط المعركة دي اتزنقنا فنطينا من فوق سور الجامعة الأمريكية من الميدان وخرجنا من شارع جانبي عند ماكدونالدز. فضلنا في كر وفر قدام شارع القصر العيني. هم يضربونا نار واحنا نحدف عليهم طوب ونحاول نحمي نفسنا بمتاريس بتوع المقاولين العرب. ضرب النار يشتد فنرجع لورا شوية، وبعدين نتقدم تاني. فضلنا كده حوالي 4 ساعات، وعلى الساعة 11:30 اتجمعت الشرطة عند عمر مكرم وفضلوا يضغطوا علينا لغاية ما رجعت لمقر جامعة الدول العربية. كانوا لسه بيضربونا نار واحنا بنحدف عليهم طوب، لغاية ما مسكت طوبة وحدفتها على عسكري أمن مركزي. طوبة جت فيه. العسكري بدأ يلف عشان يشوف مين اللي حدف الطوبة عليه. في اللحظة دي أدركت إن أنا في خطر. مسكت واقي رصاص كنت واخده من عسكري أمن مركزي وحطيته قدام وشي. بس العسكري بصلي ونزل على ركبته وأخد وضعية الضرب. جت رصاصتين في رجلي اليمين
رصاصة في بطني ورصاصة في إيدي. يوم السبت 29 يناير. أحمد أبو شادي، شاب مصري تحت التخدير في أوضة العمليات. الدكاترة بتحاول تخرج الرصاص من جسمه. تقرير المستشفى مكتوب فيه محاولة استخراج 4 طلقات نارية من أحداث مظاهرات 28 يناير 2011.